السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائنا الطلبة الأعزاء، محاضرتنا لهذا اليوم الآن حنسمع إلى أصوات القلب. listening to the heart sound. تقديم الأستاذة الدكتورة حكيمة شاكر حسن من جامعة بغداد، كلية تمريض، فرع أساسية التمريض. الآن تعالوا معنا لنستمع إلى S1 والS2. والآن لنستمع إلى الصوت الثاني اللي هو الفيك سيبلت. سمع إلى الصوت الثالث اللي هو الواي سيبلد. لنستمع معا إلى الباردوكسال splitting of S2. الآن لنستمع إلى الصوت البيركارديال رب. الآن لنستمع إلى الصوت البريستيك الفالف اللي هو الصمام الاصطناعي. والآن لنستمع إلى الصوت الS3. والآن نستمع إلى الصوت الS4. والآن لنستمع إلى السميشن جالوب.